السلام عليكم، جيسبر راكم بيان. راح نكون معكم في السينيو سيستم في جديد تاعها حلهم كيف. قبل ما نبدا بغيت نقول لكم برك باللي انا ايتيديونت برك، قريت هذا الموديل وفهمته العام اللي فات، بغيت نبارطاجي معكم اللي تعلمته. دونك سي بوسيبل ننسى شي صوالح، سي بوسيبل ما نعطيكمش كاع لانفورماسيون كومبلي، اي سي بوسيبل تاني كي نغلط في كالكو بار جو سوي ديزولي من دروك الا غلطت في كالعافسه. قبل ما نبداو في دي ان الاولى تاعنا يخصني شويه معلومات نعرفهم قبل. الاولى كاع سي كوا لو سيgnal. Le signal est un phénomène physique dépendant du temps où d'autres variables transportent une information utile à l'observateur. تسمى لو سيgnal هو ظاهرة فيزيائية تعتمد على الوقت ولا أي متغير تحول لي المعلومة إلى عين الشاهد. عندي بزاف أنواع تاع لي سينيو، هنا راني ذاكرت لكم 4 مي نورمالمون كاين بلوس، دونك عادو فيغيفو في البي دي اف الجديد تاعكم. عندي الاولى سينيال بيريوديك. شو السينيال بيريوديك؟ هو السينيال اللي يجي دوري، يعني الشكل تاعي يتكرر بنفس الشكل في مدة زمنية محددة لنفسها. بايزونفل عندي هنايا كيما راكم تشوفوا، هذه هنايا راه يتكرر بنفس الشكل في مدة زمنية محددة. بون ماش مرسوم هنا كاع نيشان، مي فهمتوا المفهوم العام تاعه. ومنا لهنا هذه تسمى لا بيريود. كيفاش نخرجوه؟ عندي x دو t تكون تساوي x دو t بلس k دو t، باعتبار t هو لا بيريود. دروك سينيال الزوج اللي عندي هو سينيال كوزال. كيفاش نعرف بلي هذا سينيال كوزال ولا لا؟ لما كي نلقى x de t égale à 0 pour t inférieur à t0. et signal pair et impair. كاين pair كي تكون عندي x moins de t égale à x de t و impair x moins t égale à moins x de t. في لافيش هادي نسحقو تاني زوج علاقات نخدمو بيهم. الاولى لينيرجي دو سينيال، هذه هي لا غولاسيون تاعها، و لا بويسونس دو سينيال هذه هي لا غولاسيون تاعها. دونك وين تنجبد لينا، وين تنخدم بالانرجي دو سينيال، وين تنخدم بلا بويسونس دو سينيال. كي تكون عندي نو بيريوديك، سينيال تاعي يكون نو بيريوديك، نروح نحسب الانرجي تاعي دو سينيال، اوتوماتيكمون لا بويسونس تاعي تكون ايغالا 0. وكي تكون بيريوديك، سينيال تاعي بيريوديك، بي دو اكس ايغالا 0، نو بي دو اكس هو اللي نحسبوه، و او دو اكس تاعي ايغالا 0. دروك نبداو بليكزارسيس 1 fiche TD 1. Demandez la nature et calculez l'énergie ou la puissance. دروك l'énergie ولا la puissance كيفاش ندير نعرف باش غادي نحسب. كيما قلنا الساعة كي تكون عندي نو بيريوديك نحسب l'énergie، كي تكون عندي بيريوديك نحسب la puissance. نبدا بالسينيال الاول تاعي a de a égale 2 اكسبونونسيال بوان 2 دو تي u دو تي. كيما راكم تشوفوا لهنا عندي u دو تي. u دو تي هي ايشلون لونيتير، هذه وحده من لي سينيال لوزيا اللي نتحققوهم بزاف، هم كاينين في البي دي اف تاعكم، عادو ضربوا عليهم طلع باسكو كاع نحتاجوهم. u دو تي تكون عندي ايشلون unitaire. u دو تي تاعي تكون ايغالا 1 لما تي تكون اكبر او تساوي 0، وتكون ايغالا 0 لما تي تكون اصغر من 0. دروك منا غادي نخدم على حسابها السينيال تاعي. x دو تي كي تكون عندي تي اكبر من 0 ولا تي اصغر من 0، u دو تي تاعي تكون ايغالا 1، دونك غير نفسها. وكي تكون عندي اصغر من 0 تكون ايغالا 0، دونك تساوي 0. دروك باش نعرف لا ناتور كيما اللي سايتينا قلناهم، نبداو الاولى كيما راكم تشوفوا x دو تي تاعي ايغالا 0 لما تي انفيريور ا 0. هذه ترجعوا لها تلقاوها في السينيال كوزال. x دو تي تاعي ايغالا 0 لما تي تكون اصغر من تي 0. تسمى لا ناتور الاولى تاعي اللي راهي عندي هي كوزال. الزوجه اسكو هذا سي ان سينيال بيريوديك او نو، اسكو هذا راه دوري ولا لا. x دو تي تاعي اسكو ايغالا
x de t taille, est-ce que est égal à x de t plus k de t. Donc c'est non périodique. و اسكو بير او امبير لو كان تعوضوهم هنايا تعاودو تحسبوهم برك تلقاوهم ني بير ني امبير. دروك بيسكو عندي نو بيريوديك راح نحسب لينيرجي ماشي لا بويسونس. لينيرجي عندي القانون تاعها هي E de x égale moins l'infini plus l'infini x de t au carré fois dt. نعوض puisque عندي t inférieur à 0 c'est 0 و puisque c'est causal تانيك تما راح ندي المجال تاعي من 0 لبلوس لانفيني. ندخل عليها الاو كاري تولي لي 4 اكسبونونسيال. من خواص الاكسبونونسيال كي يكون عندك هنايا او كاري تدخل عليها وتدخل على اللي قبلها تما تولي موان 4 دو تي فوا دو تي. هنا غادي نخرج العلاقه الاصليه على حسب خواص الاكسبونونسيال وكاع تولي عندي هنايا موان 4 sur 4 exponentielle moins 4 de t من 0 le plus l'infini. نعوض هنايا هذه تروح مع هذه بلوس لانفيني تدخل لهنا تولي عندي موان اكسبونونسيال موان لانفيني موان اكسبونونسيال لي زيرو. هذه تروح للزيرو وهنايا تبقى لي واحد تما واحد جول. دوكا نبداو في الزوجة. عندي 2 اكسبونونسيال موان 2 لي لو فالور ابسولي لي تي. دروك نجبد المجالات تاعي كي يكون عندي تي اكبر من 0 كي يكون عندي تي اصغر من 0. كي يكون عندي تي اكبر من 0 نعوض هنايا بتي بوزيتيف. بوزيتيف مع النيجاتيف راح تبقى لي في النيجاتيف 2 اكسبونونسيال موان 2 دو تي. عندي هنايا في النيجاتيف النيجاتيف مع النيجاتيف راح تولي لي بوزيتيف. دروك نعرف لا ناتور تاعنا اسكو كوزال او نو كوزال. puisque راني في تي inférieur à 0 عندي une valeur تما راني في non causal. اي باين هنايا بلي سي نو بيريوديك. و بار ولا امبار لو كان راح نجرب هاد العلاقه هنايا راح تبقى نفسها. x de t يتسمى راني في البير ديجا كي عندي فالور ابسولو يتسمى هذه الاخرى السينيال تاعي بير. دروك بيسكو عندي نو بيريوديك راح نحسب لينيرجي موان انفيني بلس لانفيني x de t دروك بيسكو راني في البير عندي هنايا نضرب فوا 2 ونحدد المجال تاعي من 0 لبلوس لانفيني. ندي هذا المجال ونضربه فوا 2. نرجعها للداله الاصليه تاعي. قبل ما نرجعها راح نحسب الاولى 4 موان 4 دو تي فوا دي تي من 0 لبلوس لانفيني. دروك هنا نرجعها راح تعطيني موان 4 sur 4 اكسبونونسيال موان 4 دو تي من 0 لبلوس لانفيني. ونعوض عندي هنايا 2 عندي موان اكسبونونسيال موان لانفيني موان اكسبونونسيال لي 0. هذه هنا تروح لي بالزيرو. هذه هنا تعطيني 1 2 فوا 1 سي 2 جول.